قبل ما تبداي تهضري. خليني نكمل. تضلي كاع العام وانت تهضري. Est-ce que يعني المراة يعني لما تكون يعني في البيت ما فيها والو، est-ce que انت راجلك يعاونك في الدار؟ انا يعاونني ان شاء الله، برك ما يقتلنيش، ان شاء الله ما يشوفش هذه الحلقه، والله غير يغسل معايا. اكدوا، اعطيها السيري، اعطيها السيري وطيبيها شنو. يغسل معايا المواعن، بصح شنو ما يطيب، زعما c'est très rare وين يطيب، يغسل معايا المواعن. قولي والله. والله غير يغسل معايا المواعن. برافو عليك، برافو عليك. جماعه، اللي يطيب يرفد يده، ما فيها والو، اللي يغسل الماعين يرفد يده. سمحوا لنا سوا، ما نرش عليكم. انت تغسل المواعن زبير؟ قسما بالله انا قليت ونجفاف وسياق امام الله، والله. صح. والله لا نديرهم هادو. تصفيقة حقا. قسما بالله، زعما يكون وحدي. من يكون كاش واحد في الدار ما لا، ندير يكون والو. في الدار لا، يكون وحدي ندير كاع هادو. Très bien، يعني هذه داخله في النقاوه.